السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخواني أخواتي، مرحبا بكم معنا اليوم في هذا الفيديو جديد. إذا كنتوا أول مرة كتشاهدوا هذه القناة، ما تنسوش تشتركوا معنا في القناة بالضغط على زر الاشتراك، الزر الأحمر اللي كاين أسفل الفيديو. فعلوا زر الجرس باش تبقوا توصلوا دائما بالجديد ديال الأتواب والجديد كذلك ديال الجلابة والقفطان المغربي. ما تنسوش تضغطوا على زر الإعجاب، زر لايك كتشجيع لنا على الاستمرار والبحث دائما عن الجديد ديال الموديلات. اليوم كما كتشوفوا هاد التوب ديال الجوهرة، يعني كاينين ألوان، مجموعة من الألوان، تقريبا أزيد من 25 لون ديال هاد الجوهرة هادي، يعني جوهرة بسقلي. كما كتشوفوا لوينات رائعة، والتوب ديال هاد الجوهرة هادي يعني ما كتبينش، يعني كتكون التوب ديالها طيح. كما كتشوفوا التوب ديالها رطب وكيجي طايح في اللبسة ديالو، كيجي رائع في القفطان وحتى الجلابة. كما كتشوفوا الزواقات ديالو رائعة، يعني فيها الصقلي. كتجي صفحة فيها طبعة منها وصفحة فيها أسقلي. كما كتشوفوا هاد اللوين هذا راقي ديال جوهرة. بالنسبة للثمن ديال هاد الجوهرة هادي، هادي كدير 60 درهم المترو. 60 درهم المترو. في العبار ديالها فيها مترو و14 في الأرض. بالنسبة للقفطان أو جلابة شحال كيقدها من مترو، يعني كيبقى على حسب يعني كل فورما ديال السيدة أو كل طاي، وعلى حسب الطول. مثلا قفطان هي كتبدا من تقريبا من 3 مترو والفوق، يمكن توصل حتى ل4 مترو، يعني كيبقى على حسب العبار. كما كتشوفوا جوهرة طايحة ورطبة، والوينات راقية ورائعة، وكاينين لوينات كتار فاش تخيروا. الثمن راه 60 درهم المترو. بالنسبة للقفطان، إلا كان قفطان طويل بالحزام باش كيجي إيفازي من التحت، كيجي عريض، تقريبا غتاخد واحد 3 مترو و80 أو 3 مترو و60، كيبقى على حسب الطول. يعني إلا كانت فايتة في الطول ديالها متر ونص، يعني من الأحسن تاخدو 3 متر و60. كان مثلا في الطول ديال القفطان غيكون فيه واحد مترو و60 ديالو في الطول، تقريبا من الأحسن تاخدو 4 مترو ديال هاد التوب، باش كيجي في البصالة ديالو كيجي إيفازي من التحت، كيجي عريض. يعني خصك تاخدي على الأقل بعدا واحد 4 مترو. إلا كان فيها القفطان 3 متر، عفوا فيه مثلا مترو و60 في الطول، يعني إلا كان في القفطان مترو و60 غتاخدي 4 مترو، باش كيجي يعني في البصالة ديالو كيجي مزيان. يعني ما يعذبش مثلا الخياط باش يعطيه، يعني يكفيه التوب ويبرعو في الفصالة. كما كتشوفي اللوينات، اللوينات رائعة ديال هاد التوب جوهرة، يعني كتجي بالطرز ديال الكاتفيل. الزواقة ديالو كتطلع رائعة، أو بالزواق المعلم، يمكن يتخيط حتى باليد، يعني الزواقة ديالو كتجي باليد. يمكن يجيب الراندا، يتخدم بالراندا قفيطنات، يعني كيجي رائع هاد التوب هذا. التوب ديالو ما كيتمازاش، يعني مطلوق ورطب وطايح في اللبسة ديالو. والثمن ديالها راه 60 درهم المترو. يمكن تجي قفيطنات بالكروشي كذلك كيطلعو رائعين في هاد الجوهرة هادي. كما كتشوفوا لوينات راقية، يعني تقريبا راه كتر من 25 لون ديال هاد الجوهرة، والوان مختلفة واللوينات يعني رائعة. وهاد الالوان يعني كلهم تقريبا يعني ما كيبانوش، واخا هكاك ما كيبانوش مع مع التصوير ديال التليفون، ولكن ملي كيتخدموا هاد التويبات، ملي كيتخدموا عاد كيبانو في الخدمة ديالهم، وكيبان حتى اللون. كما كتشوفوا لوينات رائعة.
هاد الثوب هذا جوهرة في البلو مارين، كاين هادي في اللون الأزرق. كما كتشوفوا أزرق يعني رائع، كيجي طايح في اللبسة ديالو، والثوب راه حتى كيتخدم عاد كيبان. الوينات رائعة. بالنسبة لهاد مول المحل راه كاين في مدينة سيدي بنور. كاين في الباب الخلفي ديال القيادة اللي كاينة حدا لابريكاد أو حدا القاعة ديال الحفلات اللي في طريق مراكش. يعني هو راه في الباب الخلفي ديال القيادة عند عبد الفتاح. اللي بغا يتواصل مع مول المحل غتهبطوا لأول تعليق غتلقاو الرقم ديال التليفون ديالو، يمكن تواصلوا معاه. وبالنسبة للناس اللي كيبغيو ياخدو الجملة، أنا راه كينقص من هاد الثمن هذا ديال 60 درهم. إلا بغيتو تواصلوا مع مول المحل غتهبطوا لأول تعليق غتلقاو الرقم ديال التليفون ديالو، يمكن تواصلوا معاه وتفاهموا على الثمن. التوصيل راه كيوصلوا لجميع المدن المغربية عبر أمانة، يعني كيصيفطوا في أمانة. كما كتشوفوا الوينات رائعة ديال هاد الثوب ديال الجوهرة. ما تنسوش ضغطوا على زر الإعجاب، زر لايك كتشجيع لنا باش دائما إن شاء الله نحطوا الجديد في المكان الجديد ديال الأتواب. يعني راه كنحطوا الجديد إن شاء الله، كنشاركوا معكم هاد التويبات وكتعرفوا على الثمن اللي كاين دابا، وتعرفوا كذلك على الجديد اللي كاين ديال الأتواب. كما كتعرفوا هاد الجوهرة يعني ما كديموضاش، كتبقى تلبس دائما. يعني من الأحسن تخدم بالراندا أو تخدم بالكروشي أو تخدم بزواق ديال كاتفيل أو زواق المعلم باليد، يعني كيبقاو قفيطنات مزيانين كيبقاو يتلبسو دائما. كما كتشوفوا اللوينات رائعة ديال هاد الثوب ديال الجوهرة. يعني راه كاين تقريبا واحد 26 لون ديال هاد الجوهرة، كلهم أتواب أو ألوان راقية. كما كتشوفوا اللوينات رائعة ديال الثوب ديال الجوهرة. ما تنسوش كذلك تبارطاجيو الفيديو مع الأصدقاء ديالكم في مواقع التواصل الاجتماعي في الفيسبوك أو في الواتساب لكي تعم الفائدة على الجميع. كنتمنى إن شاء الله هاد الفيديو يكون نال الإعجاب ديالكم. ما تبخلوش عليا بالضغط على زر الإعجاب والزر كذلك الاشتراك وفعلوا الجرس باش تبقوا توصلوا دائما بالجديد. شكرا لكم على المتابعة وإلى اللقاء في فيديو جديد إن شاء الله. السلام عليكم.